السلام عليكم. هذا الفيديو شويه طويل وما كرهتكش تكملوا معايا حتى للاخر لان فيه واحد لا ريشيرش مريقله ومفيده غتعجبك ان شاء الله. تعقل فاش كنت صغير جدة الله يرحمها وهي كتف لي راسي اولا شي واحد من خوتي كانت كتعاودنا حجايات الغوله وسبع بنات. قصه كتقول بلي واحد الفلاح امازيغي قديم كان عنده 7 البنات. المهم ماتت فاضطر انه يتزوج. مرت باهم ما حملتهمش وما عرفتش علاش ديما مرات الاب كتكون شريره وقالت ليه تخلص لي من هاد 7 بنات ما بقاتش حامله. فهو تحت الضغط ديالها اش دار؟ هزهم واحد النهار وداهم للغابه ويشد خنشه ديال الزرع ويشتالهم في الغابه وقال لهم تجمعوا لي حبه بحبه. هما بقاو كيجمعوا حبه بحبه طاح الظلام. ملي طاح الظلام ضربها بسلته وخلاهم. ملي سالوا الجميع تلفتوا ما لقاوش باهم حداهم وما عرفوش كيفاش يرجعوا للدار. بقاو راسهم مفقودين بقاو تيقلبوا شنو يديروا. هز معاهم ديك الخنشه ديال الزرع وهما غاديين في الغابه كيقلبوا بداو كيسمعوا صداع من بعيد بحال شي دري صغير كيبكي. سمعوا داك الصوت ويبان لهم جاي من واحد الكوخ مضوي بشويه. داك الكوخ بعيد مشاو كيجريو داك الكوخ علاهم رجعوا من الجوع بغاو يطيبوا داك القمح ولا ياكلوا راه قتلهم الجوع. هما تيقربوا الصداع كيتسع حتى وصلوا قدام الباب كبير كان كيبان من بعيد صغير. داروها صوت ديال الدري صغير كيبكي حتى كيحسوا بشي واحد جا من وراهم. كبيره اللي تسيف دغيا ورجعات مراه شيبانيه وهي كتسيف الوحيد من الخواتات السبعه اللي رد لها البال ديك البنيه الصغيره. عرفاتها بلي الغوله وقالت لهم بناتي اشنو جابكم في هذا الليل؟ اشنو كديروا؟ قالوا ليها بلي باغا توضر علينا وداكشي. قالت لهم دخلوا مرحبا بكم. ملي دخلوا لقاو ولد الغوله كيبكي. شافهم ويسكت قال الله جاب لي الله عشا هاد الليله لانه كان كيبكي بالجوع. ولد الغوله الصغير كان سميتو مجاجد. الغوله فكرت تاكلهم شدات داك القمح اللي عندهم وطيباتو ليهم للعشاء. كلاو شبعوا وكل شيء ولكن ما قدرتش تاكلهم بسبعه في دقه لانها خافت لا يبداو يتسلتوا ليها ويهربوا ليها. فقالت ناكل وحده بوحده ولكن خليهم تينعسوا. قالت لهم بما ان ولدي شافكم ويرتاح ومابقاش كيبكي ديو عندكم ولدي نعسوا معاكم وخليو لي اختكم الصغيره تنعس معاه. بنت فهمت والبنات حتى هما فهموا حيت عاودت لهم باللي راه هذيك هي الغوله. قالوا شنو نديروا؟ غادي تبغي تاكل؟ قالت لهم غير خليوني اللهم نضحي دابا ولات تاكلنا كاملين. مشات نعست حداها ولد الغوله مشات نعساتو مع البنات. الغوله ضربات واحد الحسان قالت الديب ملي غادي يغوت الغوته السابعه غادي نوض وغادي ناكل البنت وبشويه بشويه نكملهم بسبعه. دابا غير نعس ونرتاح. ما كان الغوله نعسات والدري نعس ولكن البنات ما نعسوش. ملي تاكدوا انها نعسات بدات كتشخر هزوا ولدها وبادلوه مع اختهم الصغيره. فقلبوا كيفاش يخرجوا. الباب كبير ما قدروش كيفاش يخرجوا. بان لهم واحد الجلد ديال واحد الثور خاز وعطى ريحته مجهده. مشاو تخبوا من وراه. ملي ضرب الديب وغوتات الغوته السابعه ناط الغوله وهزات داكشي اللي في يدها وبدات كتاكل حتى وصلت للحجر وهي تعرف انها كتاكل في ولدها. الغوله كعات وناضت كتقلب على البنات ما لقاتهمش في بلاصتهم. مشات حلت الباب. ملي تحل الباب البنات خرجوا من ورا الجلد وهربوا. الغوله شدات الطريق والبنات مشاو في الجهه الاخرى. غير خرجوا الغوله شماتهم ما بقاوش مضرقين ورا الجلد الخاز ديال الثور وهي تبعهم. هما بقاو غارين كيهربوا ويتابعهم. البنيه الصغيره كان عندها واحد خليخل طاح ليها الخلخال ديال امها خلاتو ليها عزيز عليها. مشات كتجري باش تعاود تجي تاخذو. كانت الغوله غادي تاكلها. دخل خال هو يطول الخلخال مسحور وما الغوله. بنيه هزت الخليخل ديالها وتبعات خواتاتها وهي تابعين. الغوله كتغوت كليت بسببكم ولدي كليت بسببكم ولدي. البنات طلعوا فوق واحد الحجره وبقاو كيدعيو الله باش طير بهم ديك الحجره. وكانت جده الله يرحمها كتغني لنا اغنيه اللي بها كنا كنعسوا وكانت كتقول طير بينا يا الحجار وعلي طير بينا وللغولة ما نولي طير بينا فوق سحاب وخلي الغولة تلف علينا طير وعلي طير بينا يا الحجار وعلي. والحجره بدات كطير بشويه بشويه وكتبعد على الغوله
بدات كطير بشويه بشويه وكتبعد على الغوله حتى طارت في السماء. طبعا الحكايه ما حبستش هنا، ولكن انا غادي نحبسها هنا حيت هذا هو الغرض ديالي بها. هاد القصه هادي اللي عاودت لي جدة الله يرحمها، واللي حتى هي سمعتها من جداتها، بزاف ديال المغاربه كيعاودوها رغم اختلاف واحد شويه في النسخ. اللي كيعاود بجوج بنات، اللي كيعاود ما عرف فلاح، اللي كيعاود ما طاروش بحجره، كل مره هو. ولكن كاين واحد المقالات كيبقاو يتعاودوا في كلشي نسخ، واللي هي غوله تابعه بنات اللي طاروا في السماء. مشكله حتى الناس الجزائريين والتوانسه كيعاودوا القصه. هاد القصه كتعاود عند الامازيغ كاملين بنفس الفيرسيون، الغوله وسبع بنات. اذا هي قصه امازيغيه قديمه تابعه للحضاره الامازيغيه، والغول هو واحد الكائن متجدد في الحضاره الامازيغيه اللي كانت كتامن بالعالم السفلي واللي هو عالم الاموات، والعالم الفوقي اللي هو عالم الاحياء. وهذا الشيء علاش حنا جايين باقي لنا من دابا الترسبات ديال الاخوتي المطايب كيمشي في شي حاجه لتحت كتخرج ليك شي حاجه كتخلع في الليل، جايه من الحضاره الامازيغيه. ولكن المدهش ماشي هنا، المدهش انه بحال هذه القصه كاينه في اوروبا، كاينه في الحضارات الاوروبيه. عند اليونان قصه شبيهه ليها بواحد الدرجه عجيبه. اطلس واللي هو العملاق اللي حكم عليه الاله زوس انه يبقى هز السماء، كانوا عنده حتى هو 7 البنات. هذوك 7 البنات وواحد العملاق اخر او لا اله ولا ما عرفتش بالضبط شكون هو، سميتو اوريو، واللي كيقولوا بلي هو خو اطلس. هذا اوريو تزحط في 7 البنات وبغى يبغاهم، هما شافوه تخلعوا منه ويبقى تابعهم، هما هربانات هما تابعوه لمده ديال 7 سنين، حتى دعاو الى زوس اعتقنا من هاد اوريو ويحولوا من حمامات وطاروا في السماء. نفس المقادير كيتعاودوا، واحد تابع 7 بنات طاروا في السماء. في الحقيقه نقدروا نأولوا هاد التطابق ما بين القصتين. علاش؟ لانه كاين تلاقح واضح ما بين الحضاره اليونانيه والحضاره الامازيغيه. اطلس هو اصلا اله امازيغي جاي من جبال الاطلس، لانه الامازيغ كانوا كيشوفوا جبال الاطلس كبيره وشاهقه لدرجه انها كتلاقى مع السماء، فكونوا هذه الصوره على هذا الاله اللي هو هز السماء اللي هو اطلس. ومن الحضاره الامازيغيه جايين بزاف ديال الالهه اللي كاينين عند اليونان، مثلا بوسايدون هو اله امازيغي، اثينا اله امازيغي، ومشاو عند اليونان. الحقيقه كاين واحد اللوجيك انه اليونانيين يقدروا القصه ديال الغوله وسبع بنات حولوها القصه ديال الاطلس وبناته. ولكن تبع معايا، هاد الصوره اللي كتشوفوا قدامكم هي صوره مأخوذه من الحيوطه ديال المعابد الفراعنه. كما كتشوفوا فيها الثور تابع 7 البقرات. 7 البقرات، هاد البقرات هما تجسيد ديال الهه واحده، الهه ديال السماء والحب والجمال والامل والسعاده والموسيقى والخصوبه. هاد الالهه سميتها حتحور. الحقيقه ما عنديش بوضوح القصه ديالها، ولكن الامر ديال انها 7 البقرات وتابعهم الثور امر ماشي طبيعي وعنده علاقه شويه مع الاغريق والامازيغ. الا جيتي تتبع تقدر تلقى اللوجيك، بحكم ان الحضاره الامازيغيه جغرافيا كانت قريبه للحضاره الفرعونيه، قراب كلشي في شمال افريقيا. وكثير الشيء اللي عرفتي انه احد الامازيغ ولا فرعون، وهذا الامازيغي سميتو شيشناق اولا شيشناق، كل ما واحد كينطقوا، وهذا قصه واحده اخرى تنعاودها ابار. ولكن يقدر يكون هذا الفرعون الامازيغي جاب شي حاجه من الثقافه ديال الامازيغ وحضر قصه 7 بنات الغول ودخلها في الفرعونيه، ممكن. وتبان دابا الهنود حتى هما عندهم هاد القصه ديال 7 بنات وكتكرر بشكل عجيب. هاد 7 بنات كان سميتهم كريتيكا، كانوا مجوجات ب7 الرجال وهما بنات الاله براهما معروف لهم. 7 بنات كانوا زوينات، شافوا الاله اندرا اللي هو اله الحرب والطقس، وتا هو بغاهم راكم نتوما عارفين، وبقى تابعهم وهما مزوجات، هربوا منه هو تابعهم. في نفس الوقت وباش تعرفوا انها قصه هنديه نيت، الهه اخرى تزعطات في هذا الاله اندرا، فاشنو دارت؟ تسيفت ولات هي على شكل 6 البنات ماشي 7. علاش 6؟ لانه واحده من دوك البنات كانت كتبغي راجلها بواحد الشكل كبير، داك الحب لراجلها خلى الاله ما تسيفش ليها. لاحظوا معايا هنا واحد التطابق ما بين البنيه في القصه الامازيغيه اللي عندها خلقان وهربت، ديما شي وحده كتخرج من الصف. هاد الاله لا لاحظتوا تسيفت كيف ما تسيفت الالهه المصريه، هي دوبليكات 6 مرات او تزوج بها الاله اندرا. هنا الناس بداو يدويو على الشرف ديال هاد البنات لانهم كانوا كيصحابوهم خانوا رجالاتهم. ولكن ديما كنلاحظوا شي عنصر من العناصر في القصه ديال جدتي كيتعاود. واحد تابع 7 البنات، ما عرفتش واش طاروا ولا لا، ولكن كاين تكرار.
7 بيصار. والحضاره في الجابون كيعاودوا باللي كانوا 7 بنات بوغوسات وزوينات، ولكن كانوا معكازات ما كيبغيو يديروا حتى شي حاجه، باغيين الماكله والشراب ويتهلاو في الجمال ديالهم. جارون قال لهم البنات راه خاصكم تخدموا، راه قيمه العمل راه ماشي الجمال هو كلشي. وما كانوش كيسمعوا ليه، كيبقاو تمعكزوا عليه. وحده فيهم اللي حشمت وغطت وجهها وقالت لي راني حشمه. لاحظ معايا ديما وحده كتخرج من القطيع وكيلقاو 6 فيرسس وحده، وما بغاوش يسمعوا ليه، هو يتبعهم، هما يهربوا وما يركبوا فوق الباطو، وبقى تابعهم حتى رأف بهم الاله ديالهم وطيرهم في السماء. وهاد القصه سميتها قصه صوبان. دابا هادشي كامل نقدروا نفهموا انه كاين تلاقح بين الحضارات، بحكم ان الخريطه كتسمح انه بنادم يتحرك، لانه من الامازيغ حتى الجابون ممكن كيف ما كتشوفوا في الخريطه كاين اليابسه، كاين كيفاش يتحرك. العجيب والغريب والادهى من الجميع انه نفس القصه اللي كاينه عند جده الله يرحمها كتكرر بحذافيرها عند الهنود الحمر في امريكا الشماليه. وهنا بغيت نفروح لانه ما يمكنش العلم تيقول باللي من الاف السنين لما قلناش مئات الالاف السنين تقطعت العلاقه ما بين البشر اللي كاين في امريكا وما بين البشر اللي كاين في اوروبا وافريقيا واسيا، بحكم ان اوروبا وافريقيا واسيا هي يابسه كتربط بيناتهم، ولكن امريكا الطريق الوحيد اللي كان كيربط بيناتهم هو من روسيا والالاسكا. وهذا الطريق مع التغير المناخي تسد، حتى شي واحد يقدر يدوز. يعني تعزلات جوج البشريات مختلفين ما تجمعوا حتى الاستكشافات الاوروبيين اللي اكتشفوا امريكا والفين راكم عارفين. ولكن كانت هذه القصه عند الهنود الحمر، كيفاش داروا ليها؟ وما يمكنش. امازيغ ما كانوش، ما عرفنا الحضاره حتى ولات زراعه. فاش طرا هذا الفيلم وسمعوا القصه اشنو كتقول عند الهنود الحمر. القصه كتقول باللي كانوا 7 البنات كيشطحوا وكيغنوا، وهما يتبعهم الدب ديما يتبعهم، ويطلعوا فوق واحد الصخره وبداو كيدعيو ديك الصخره وهي تكبر بهم علاتهم على الدبابه وطاروا في السماء. لاحظوا معايا تطابق كبير ما بين القصه ديال جده وقصه الهنود الحمر، لانه هما الوحيد اللي كتعاود فيهم الصخره. دب غوله كيتبع بنات 7 بنات طلعوا فوق الصخره ودعاو وطارت بهم، نفس القصه. وما يمكنش الامازيغ يكونوا دوزوا على الهنود الحمر لان تقطعت بهم الطريق، وراه ما يمكنش، راه غادي حماق. كيفاش دار؟ كيفاش وصلت القصه ديال جده عند الهنود الحمر؟ فعلا سؤال محير. وكجوابا على هذا السؤال هذا غادي نتاملوا في القصص كاملين. الا لاحظتوا القصص كاملين البنات كيطلعوا للسماء، كيطيروا للسماء. ياك ما السر كاين في السماء؟ النجوم كانوا هما السبيكتاكل العظيم اللي كان تيفوج على البشريه قرون وقرون. ملي كيطيح الظلام تتبان الجواهر اللي تتسحب العين وتتخليك فعلا تفكر بعمق اش هذا الكون اللي عايشين فيه. الرحاله قدام كانوا بهم تعرفوا الطريق، ولكن الان ما عندنا هو الخيال الابداعي اللي عطاو هاد النجوم لجدودنا وصوبوا لنا منهم قصص وخريف رائعه. الترتيب ديالهم في السماء وكيفاش كيبانوا لنا حنا من الارض وشده اللمعان ديالهم خلات الناس القدام يربطوا بيناتهم ويصوبوا لنا اشكال، الشكل ديال العقرب، الشكل ديال الميزان، كلب، دب، واللي سموهم بالابراج. كاينين بزاف ديال الابراج في السماء اللي مشهورين منهم غير 12. علاش؟ لانهم هاد 12 هما اللي كانوا كيعاونونا باش نحددوا التواريخ، لانه هاد 12 برج بالضبط هما اللي كانوا كيدوزوا ورا الشمس في الصباح. ملي كتصبح الصباح كنشوفوا البرج اللي ورا الشمس تنعرفوا حنا في اي وقت من العام، وكانوا بالضبط هاد 12 هما اللي كيقدروا يدوزوا ورا الشمس. هادشي علاش تعرفوا. وكذا الناس القدام كانوا كيعرفوا هما في اي فتره في العام. طبعا العلم الحديث بين انه الدوران ديال الكره الارضيه على الشمس كيخلي الشوفه ديالنا للبرج اللي ورا الشمس كيتبدل مع العام، وطبعا كل فتره في العام كيتبدل الطقس مع البرج اللي كاين. هادشي خلى الجدود ديالنا يصاوبوا قصص ويربطوا بيناتهم بين البروج وتغير الطقس والروينه. ما علينا، اهم برج بغينا ندويو عليه اليوم هو هذا البرج اللي كتشوفوا قدامكم. هذا البرج سميتو المحارب. العرب القدام كانوا كيسميوه الجبار، والاغريق كيسميوه اوريو. صبر، اوريو وقيلا داز عندنا هاد السميه. اجي واش ماشي هو هذا اللي كان تابع بنات اطلس؟ ياك ما كاينين بنات اطلس كاينين تما في النجومه؟ صبر، هما هذا 7 نجمات متقاربات حدا بعضياتهم ومضويين بشكل زوين، وهما من اهم العناصر اللي كيشكلوا برج الثور. واو، داك القصه كتفهم. هاد النجمات سميتهم البليادس، واللي هما سميت بنات اطلس. القصه من جد.
العرب كانوا كيسميوهم الثريا، وهاد الكلمه ديال الثريا جايه من اصل مصري. هاد النجوم بالضبط كانوا ملهمين وبشكل خيالي لجميع الحضارات. كان كيتقال واش هما 7 نجمات ولا 6. اللي كان كيشوف 7 نجمات المكانه ديالته في المجتمع كانت كتغير، لانه كيكون عنده نظر ثاقب، ويقدر مثلا يعطيه هو اللي كينيش وفي الصفوف الاولى د الحرب. وغالبا بسبب هاد النجمات الامازيغ صوبوا القصه اللي عاودت ليه جده، وحيت الشكل ديالهم ولا المعان ديالهم زوين، كلشي الحضارات تخيلوهم بنات زوينات، وقصصهم ربطوا فيهم الجمال والبراءه. وبسبب البرج الجبار اللي حداهم كلشي تخيل نفس القصه، رجل محارب تابع 7 بنات، وكل واحد صوب القصه ديالو. عند الامازيغ غوله تابعه 7 بنات، عند امريكا الشماليه الدب تابع 7 بنات. وفي هذه الحضارات بجوج بنات طلعوا فوق الصخره وبقاو كيدعيو تطارت بهم للسماء، من بعد طاروا ولاو نجمات. وهذه هي الكمانه. هاد الصخره هذه فعلا كاينه في ميريكان كيف ما كتشوفوا في الصوره. وهاد القصه اللي عاودت لكم هي القصه الرسميه اللي متبنينها السلطات تما، اللي كتعاود الحكايه ديال هاد الصخره. واو، هاد الكائن اللي تابع 7 بنات عند الاغريق هو اوريو، وعند الهنود هو الاله اندرا اله الطقس والحرب، وعند اليابان هو جار دوك البنات. هذوك البنات اللي وحده فيهم غمضت عينيها لانها كانت خافته. والقصه عند الجابون سميتها تسوبارو، وبسببها ماركه ديال الطوموبيلات كاينه حاليا سميتها تسوبارو فيها 6 نجمات. وقيل الجابون ما كانوش كيشوفوا 7 نجمات بحال الامازيغ. الحاصل كلشي الحضارات فيهم 7 بنات هربوا من شي حد وطاروا باش ولاو نجمات زوينات في السماء. راه ما يمكنش، سبحان الله. كلشي الحضارات رغم اختلافهم وبعد خطرات التطاحن اللي كان بيناتهم، اليونان مع الامازيغ مع المصريين، وكانوا كيكونوا حروب في القتل والروينه بسبب معتقدات عندهم. نفس الخيال اللي صوب هذه المعتقدات اللي خلات بنادم يتحارب بيناته هو نفسه صوب قصه كتحكي البراءه والجمال. ملي شاف النجوم زوينين في السماء صوب لنا قصه 7 بنات اللي هاربين من الشر. نفس الخيال. في الحقيقه كنت باغي نسالي الفيديو هنا، ولكن ما تفوتنيش نوريكم هذه الصوره. هذه الصوره عندها 17,000 عام. لقاوها في الكهوف القديمه جوا فرنسا، كتأرخ للانسان القديم ما قبل الحضاره. باقي كاع ما كاين لا زرع لا والو، باقي الانسان غير صياد ما كونش الحضاره. لاحظتوا معايا هاد الصوره هذه كتبين الثور وجوج ديال التيران، او لا عباره عن تيران. ولكن الا تاملتي مزيان كيف ما تاملوا الباحثين والعلماء غتلقى بلي ان هاد الصوره كتلخص حكايه الغوله و7 بنات. هاد 7 النقط هما 7 نجوم اللي شافوا في السماء. ولاحظتي معايا هاد النجمات 3 هما النجمات اللي كيكونوا الوسط ديال البرج الجبار كيف ما في السماء. سبحان الله. هذه 17,000 سنه، 17,000 سنه. راك انت في عام 2000 بعد الميلاد، يعني حنا رويلو 17,000 سنه. شاف نفس الحاجه اللي شافوا حضارات جو من وراه بعشرات الالاف السنين، رغم انهم ما شافوش هذا الرسمه. فعلا الانسانيه لا زمان لها ولا حضاره لها. الانسانيه كتبان ملي كتشوف الجمال. 7 نجمات زوينين في السماء خلاو كلشي البشر من بدايه التاريخ حتى لقمه الحضارات يخلقوا قصه مبدعه جميله كيتوارثوها اجيال بعد اجيال، رغم التباعد ديالهم كاملين اجمعوا على نفس الاحداث في القصه، فقط انه كان عنصر الجمال اللي حرك الانسانيه ديالو. هاد القصص اللي وحدوا بيناتنا كاملين وخلاو الابداع ينتقل جيل بعد جيل حتى عودته ليه جده غير هذه سنين قليله، 2000 عام من بعد الميلاد. بشر اخرين شافوا نفس القصه 17,000 سنه. هذه فعلا كبشر كاين بزاف الحوايج اللي كيجمعونا. جمعتنا دابا كورونا في المأساة، وحتى الانسانيه كتجمعنا ملي كيكون الجمال كيحركها. يعني غير لما بغيناش تهلا.
يا الحجر